السلام عليكم الاخوان، جيناكم بهذا الحمام هذا. كما كتشاهدوا معايا قلعنا الجليج اللي كان فيه اللي ما كانش هاد والو كما كتشاهدوا معايا. ودابا كنعاودو كندريسيو في الحيط ميزان كما كتشاهدوا معايا. انا دريسيت هاد الجهة هادي والجهة اخرى. تابعوا معايا الفيديو حتى الاخر غتشوفوا الحمام كيفاش طلع. صراحة طلع زوين، خدمة نقية مع المعلم نبيل، ديما الجديد. بقاو معايا حتى الاخر ديال الفيديو غتشوفوا كيفاش طلعت الخدمة. المهم هنا الاخوان بدينا ال pose ديال الجليج 60 على 30، شي حاجة ناضيه مع المعلم نبيل، ديما الجديد. اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا. كما كتشاهدوا معايا الخدمة غادية، كلشي غادي هو هذاك. كملوا معايا الفيديو غتشوفوا الاخر ديال الحمام كيفاش طلع. المهم هنا راه كملنا الحمام، الحائط ديالو بقات غير الجزر ديال التحت والارض. كملوا معايا الفيديو ان شاء الله غتشوفوا الخدمة كيفاش طلعات. كما كتشاهدوا معايا الحمام كيطلع باكيطه كاريه في لاكين، خدمة نقية مع المعلم نبيل، ديما الجديد. كملوا الفيديو الاخوان غيعجبكم هذا الحمام هذا. اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا. المهم هنا راه دوزنا جليجات ديال التحت، دابا كنبوزيو في الارض ودرنا هاد الباص ديال الدوش عزلناها بوحدها اللي غتكون على شكل دائرة كما كتشاهدوا معايا هكا، اللي كتجي واحد الشكل زوين. المهم كملوا الفيديو حتى الاخر غتشوفوا الخدمة كيفاش طلعات. نبيل ديما الجديد الجديد. بلاصة الروبوني كنقطعوهم بالسيكلوش، كتجي الثقبه مقاده، خدمة نقية مع المعلم نبيل، ديما جديد. المهم هنا راه بوزينا الارض كما كتشاهدوا معايا، درنا هاد الشرافه بالكحل هنايا. الارض راه كملناها، الحيط كمل، بقى لنا غير هذيك الدورة حتى هي ان شاء الله حتى هي غتشوفوها في الاخر ديال الفيديو كيفاش طلعات. درنا caniveau ديال 10 على 20. خدمة طلعت نقية. المهم هنا دوزنا ال mastic كما كتشاهدوا معايا. دوزنا الحيط ال mastic بنفس اللون ديالو gris، ودرنا هاد الدورة هي جلجناها ودرنا لها ديك الشرافه بالكحل من الفوق كما كتشاهدوا معايا. الحمام طلع زوين. مرحبا بالجميع، اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا. الحمام طلع زوين تبارك الله كما كتشاهدوا معايا. هذيك الدورة درنا لها هاد الشكل هكا، جات زوينة وتشرفها بالكحل. المهم الى عجبكم ديروا واحد التعليق، وان شاء الله يوصلكم الجديد الجديد. كملوا الفيديو الاخر، نشوفكم فيديو اخر ان شاء الله. وشكرا على المتابعة الاخوان، اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا.